شوف سبحان الله العظيم على حجره كي دايرة، وجاو الناس تحت منها وسكنوا. هانت يكون غير خير ان شاء الله بحول الله، وداك الشيء اللي بغى الله هو اللي غيكون. اي حاجة بغيتوها غتلقاوها هنايا، الزان ولا حديد ولا مسامر ولا اللي بغيتو. تما نشوفوا الا كان شي واحد اللي ديبانينا ولا نشوفوا شي طاكسي ولا المهم نشوفوا كيفاش نديروا. صافي، قدر الله وما شاء فعل. شوفوا هاد القطيطه سبحان الله العظيم كتحك بحال البشر، من شافتني مسكينه هربت. الاخوان اللي ما كناش حاملينه هو اللي وقع، الرويضه مشات لي، عدلتها في طنجه عاد جيت ودابا هي مشات لي. الا عندي شي زهر غنلقى شي مول الطاكسي هنايا، ما عندي شي نشوف كيفاش ندير نفطر هنا ولا نشوف كيفاش ندير لحريرتي. ها انتم كتشوفوا الرويضه مشات. السلام عليكم ورحمة الله. اليوم ان شاء الله بحول الله غادي نديروا واحد الرحلة، غادي نمشيو لواحد العين غنعمروا منها الماء. هاد العين بعيدة على طنجه تقريبا ب 30 كيلومتر تقريبا. كاع الناس ديال طنجه كيمشيو ليها يعمروا منها الماء، وخصوصا في هاد رمضان، لحقاش فيها واحد الماء طبيعي زوين بزاف، بحال داك الشكل ديال سيدي حرازم ولا عين الله ولا سيدي علي. وكذلك كتميز بالطبيعة، جات هي على راس واحد الجبل ودايره بها الغابة، وفيها واحد الجو عجيب بحال داك الشكل ديال اوروبا، بحال بلجيكا ولا النرويج ولا هولندا، المهم بحال هكا، المهم بحال داك الجو ديال اوروبا. دابا خليكم معايا غادي نمشي ليها ونصور لكم الاجواء. ما عليكم غير تتبعوا الفيديو حتى اللفان وتفاعلوا معها اخوتي، وديروا لنا j'aime وتكتبوا لنا التعليقات. وبالنسبة للناس اللي باقيين ما اشتركوش معنا، اشتركوا معنا اخوتي وفعلوا زر الجرس باش يوصلكم الفيديوهات ديالنا اول باول. وما نطولش عليكم ونبداو في الفيديو على بركة الله. دابا الاخوان انا في النص ديال الطريق، انا قربت نوصل للبلاصه اللي باغي نمشي ليها. العين كاينه في هذا الجبل هذا اللي كيبان لنا مباشرة في الفيديو واللي كيشير ليه السهم. خليكم مع الفيديو اخوتي وتفاعلوا معاه. ها انتم مع الطبيعة الاخوان. دابا حنا تقريبا وصلنا، ما بقالناش تقريبا شي قسمين د المكانة ولا غادي نكونوا في العين ان شاء الله الرحمن الرحيم. دابا هادي السلاويين، هذا هو السلاويين، ها البليصه اللي غادي نمشيو ليها، الجبل اللي كيبان قبالتنا. هي الاجواء الخوت، حنا غاديين على البيكالا وكنفلوغيو لكم. دابا راني قريب للبليصه اللي غادي ليها. البليصه فين هي قبالتكم. كنتمنى من الله الصوت يكون مسموع. هاد البلاصة هادي كيبيعوا فيها داك البيوت ديال الحديد اللي كتلقاهم كيسكنوا فيهم، كتلقاهم بحال شكل المدارس القدام. هادي هي la ferraille هنا، la ferraille ديال طريق السبت الزينات. ها هما داك المحلات، ها وغاليا. واحد المرة سولت على واحد قال لي 1.5 مليون، في واقيلا شي 5 متر ولا 2.5 ولا. هادي la ferraille، انا نصورها لكم. هذا معمل ديال البوطه هذا. دابا قريبا المغرب، بس بغينا يمشي شي عليا الحال هنا. الطريق هذه كاملة معامل. ها هي la ferraille. اي حاجة بغيتوها غتلقاوها هنايا، الزان ولا حديد ولا مسامر ولا اللي بغيتوها غتلقاوها هنايا. كاين دابا هما سدو. نتمنوا من الله الاخوان ما تودرش علينا المغرب في الخلا. دابا انا يلاه وصلت تقريبا، مازال لي واحد العقبة، وهاد العقبة صعيبة، انا غادي نوريها لكم. نتمنى من الله، دابا راه تقريبا شي 4 وشي حاجة، ونتمنى من الله ما تودرش عليا المغرب. ها هو غادي يبان لكم الجبل، هو هذيك البلاصة اللي غادي ليها راه فينا هي، تما كاينه العين، ولكن باقي لي هاد العقبة هادي. هاد العقبة هادي واقفة تقريبا كاملة، غنطلعها على رجليا. ها حنا يا الاخوان بدينا في العقبة. ها هنا الى كان شي سكر باغي الانسان يحرقو ولا شي حاجة، هي هاد العقبة بحال هادي. كما شفتوا في البلاكه لتحت كاينه 2 الكيلومتر كلها عقبه عاد باش نوصلوا. ها انتم دابا راني قربت نوصل. ها فين كيبان لكم الجبل والديور. دابا عاد شوية بحال مواطيه شي شويش، انا كنبيضر، وملي كنوصل للبلاصه اللي واقفة كنزل وكندفعها. ما عندك ما غادي تعمل. بغينا نجيبو شوية ديال الماء ونيت نصوروا لكم وندوزو معكم النهار، ماشي مشكل. الحمد لله لقينا هاد الحديره بعدا هادي، الحمد لله الحمد لله. ها العقبة اللي باقية كتنتظرني يا الاخوان، ها كتبان قبالتكم، هذيك هي العقبة اللي باقية كتنتظرني. الاجواء والطبيعة اللي كاينه هنا عاوتاني عالم واحد اخر. مازال تنطلعوا لذاك الجبل لك فانا شي وقت، تما واحد الطبيعة عجيبة. الاخوان اللي ما كناش حاملينه هو اللي وقع، الرويضه مشات لي، عدلتها في طنجه عاد جيت ودابا هي مشات لي. الا عندي شي زهر غنلقى شي مول الطاكسي هنايا، ما عندي شي نشوف كيفاش ندير نفطر هنا ولا نشوف كيفاش ندير لحريرتي. ها انتم كتشوفوا الرويضه مشات، هاهي وعدلتها في طنجه عاد جيت. لا حول ولا قوة الا بالله العظيم. وما عنديش حتى الدوزان، اذا كان عندي غير الدوزان باش غادي نعدلها غنعدلها، ولكن ما عنديش الدوزان. دابا هاد العقبة كاملة غادي نضربها على رجليا. انا كنت غنطلعها على رجليا حيت واقفة، وتما نشوفوا الا كان شي واحد اللي ديبانينا ولا نشوفوا شي طاكسي ولا المهم نشوفوا كيفاش نديروا صافي. قدر الله وما شاء فعل. عرفتوا الاخوان لما لقيت شي هنايا ال cycliste اللي عدل لي البشكليت. دابا صحاب الطاكسيات تقريبا كلشي مشى، مع هنا نيت المركوب قليل، غادي نضطر باش نرجع على رجليا، يعني غنضرب 3 كيلومتر على رجليا والليل ما عندي ما غادي ندير. المشكلة زعما راه كنت انا داير الحساب لهذا الشيء، مشيت لعند ال cycliste اللي مولف كيعدلها وعدلها، ماشي هو اللي عدلها، عطاها لواحد البرهوش، وسبحان الله العظيم بحال اللي علمني الله علامة تما. قلت له واش هذا معلم بحالك؟ قال لي راه تبارك الله بحالي ولا اكثر، ولكن لا هو اللي دار ال défaut. دابا المشكلة ما كاينش هنا ال cycliste. سولت انا واحد الدري لتحت قال لي ما كاينينش، ما عدا لقيتي شي واحد عنده شي بشكليت وعنده داك الدوزان يديبانيك وصافي. ونتمناو من الله يكون غير الخير ان شاء الله بحول الله، وداك الشيء اللي بغى الله هو اللي غيكون. ها انتم كتشوفوا هاد العقبة واقفة، خرجتها مني ومازال ما وصلتش. دابا حنا وصلنا الاخوان، دابا رحنا في العين، بقاتنا شي 200 متر ولا غندخلوا للعين. هذا السوق الاسبوعي، هذه السبت ديال الزينات. الا كتسمعوا بالسبت ديال الزينات هي هذه. شوفوا على ديكور فيها سبحان الله العظيم، وعلى جبل فوق منها جاية بحال داك الشكل ديال اوروبا كما قلت لكم. الزرع على سميتو على الجبال. ها بلاصة الطاكسيات الخوت، راه باقي واحد الطاكسي الله اعلم عندي الزهر، ولكن غادي نقول له تسناني نصور شي شويش نعمر الماء وعاد نمشيو. ما عنده ما غيقول، البلايص قلال ضروري ما غيتسنى. هاد البلايص هادو نهار السبت كيكونوا عامرين، رمي اليبره ما طيحش. ها هي البلاكه فينا هي، دوار الخرب، دوار المرس، دوار النحل، يعني حجرة النحل. المهم بزاف ديال البلايص اللي كيمشيو هنايا، نتمناهم الله يكون غير خير ان شاء الله. هاد الطريق هادي كتمشي لتطوان، هادي من هنا عاوتاني كتمشي وكتلاقى مع الطريق التطوانيه الرئيسية. مازال حتى هي شي نهار غنطلع عليها هي وهاد الجبل الفوق غندير فيهم شي فيديو. ها انتم الاخوان، انا كنت باغي نطلع ونصور لكم هاد الجبل من الفوق، واحد العالم واحد اخر، طنجه كلها كتبان ويعني داكشي في شكال. ولكن انتم كتشوفوا البيكاره مشات لنا ليها الرويضه. وهضرت مع واحد مول الطاكسي قال لي نديك، هو اللي بقى هنايا. ودابا غادي نعمر المياه وغادي نمشي حتى المرة اخرى ان شاء الله بحول الله، ونعاودو نجيو لهنا ونديرو شي فيديو. كنوعدكم وعد مني هذا. دابا غنطلعوا للعين وغنصور لكم العين وغتشوفوها. هذه العين ديال العين السبت الزينات، معروفة هنا في شمال المغرب، جاية مور هاد الجامع هادي على كاع هاد الحجر. يعني هاد الماء هذا اللي في هاد العين كيخرج غير من هاد الحجر هذا. شوف سبحان الله العظيم على الطبيعة كيفاش دايرة هنايا وعلى اجواء. شوف سبحان الله العظيم على حجره كي دايرة، وجاو الناس تحت منها وسكنوها. سبحان الله العظيم. شي نهار غنجي غندير شي فيديو هنا، غنحاول نطلع لهاد الحجرة هادي. باش انا قلت لكم هنا كاين واحد الجو، جو رائع في الحقيقة. انا كنت باغي نطلع في هاد الشجر هذا الفوق، مازال الجبل الفوق ومازال الطبيعة، وتما غادي نصور لكم عاد مزيان. حيت هي العين كما قلت لكم جات في القاع ديال الجبل، الماء ديالها كيخرج غير من الحجر. ها انتم كتشوفوا الطريق غير حجر على حجره قداش. ها هي العين فيها هاد الناس. ها كما شفتوا الاخوان، هذه هي العوينة اللي عمرنا منها وجينا مزروبين ورحنا ما لقينا شي عليها الزحام، وحنا عمرنا البيدوبه ديالنا ودابا حنا غاديين في حالتنا. جاب الله لقينا داك الطاكسي، وراكم شفتوا اللي وقع لنا. كنا مازال غنصوروه، مازال غنطلعوا راس الجبل الفوق، وبزاف د الحوايج مازال كنا غنصوروهم، ولكن قدر الله ما شاء فعل. ما تنساوش اخوتي تشتركوا في القناة الا كنتوا باقيين ما مشتركينش، ونشوفوا في الفيديو الجاي ان شاء الله بحول الله. والسلام عليكم ورحمة الله، الى اللقاء.